السلام عليكم غزالاتي كبيداتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير في اتم الصحه ان شاء الله يا ربي. اليوم جبت لكم واحد الوصفه اللي هي البريوش بنكهه البرتقال، تيجي خفيف وبنين وزوين. نشوفوا المقادير. بسم الله توكلت على الله. عندي هنايا تقريبا اكثر من نص كاس اللارب مخلط بين الزبده والزيت. عندي هنايا كاس ديال السكر ثقيل او سكر كلاصي. عندي جوج بيضات. عندي مبشور برتقاله. عندي تقريبا معلقه كبيره ديال العسل. عندي نص خميره د الحلوه 4 غرام، تقريبا 4 غرام. عندي شويه د الملح. لكم الطريقه. بسم الله. انا عندي هذا المول، ندير فيه جوج بيضات، ندير فيه سكر كلاصي، ندير شويه د الملحه وغادي نطرب. بسم الله. صدقوني خوتي هاد الوصفه كتجي خفيفه وزوينه وتيبغيوها الوليدات تيناخذوها في الكوتي، ناخذوها في الفطور. لما لا نجربوها. ثمن بسيط ومكونات بساط. نطربوا هاد البيض مع السكر مزيان. غادي نزيدو مبشور ديال البرتقاله، برتقاله حمراء غسلتها نظفتها وحكيتها. نزيد معلقه ديال العسل اللي عندي. ونطرب نخدمو مزيان. ونزيد الزويته، ندير الزيت والزبده تقريبا كاس اللارب. عندي كاس اللارب د العنبه بين الزبده والزيت. ونخدموه مزيان. اخواتي اللي عجبته الوصفه ما ينساش يشترك في القناه ويدير لي لايك الا عجبته الوصفه، ويخلي لي كومونتير زوين، وجزاكم الله خير. غادي نزيد دابا الطحين اللي هو تقريبا عندي هنايا 2 كيسان ديال العنبه من الدقيق الممتاز بعد ما غربلته مزيان. وغنبقاو نديرو طحين تدريجيا شويه بشويه ونخدمو. انا عندي تقريبا 2 كيسان ديال الفرن على حسب الخليط. غادي نزيد شويه، نزيد تقريبا نص كاس على ما تجمع لنا العجينه. انا تقريبا 2 كيسان ونص. غزالاتي سمحوا لي طاح لي التليفون، كنصور غير بوحدي، يدي تتصور ويدي تخدم. ما صورتش معكم الخميره ضفتها هي الاخره، هي في الاخر ضفتها. وجمعت العجينه ديالي، ها نتوما جمعتها، شوفوا كي كتجي. دابا عندي واحد المول ديالي اللي غندخلو للفران. غناخد شويه ديال الزيت زويته، غندير يدي فيها الزيت. بسم الله. غادي نديرهم على شكل غريبه اللي كنديروها. نتوما غادي نتكي غير شويه هكا ونحطها ونعاود.
نجمعوها مزيان في يدينا. نتوما كي كتجي نجمعوها مزيان، نتكيو شويه بشويه بصبعنا هكا. نحطها قدامكم هنا تشوفوها ثاني، ونكرر. غزالاتي هانتوما بعد ما جمعتو، هانتوما درتو في عندي هاد الصينيه ديال الفران، بعد ما دهنتها بالزيت ودرت هاد البابي النشاف دهنتو بزويته وحطيت فوق منه العجين ديالي. دابا غادي ناخذ بيضه، عندي بيضه، وغادي ناخذ معلقه ديال الحليب، نزيد عليها معلقه ديال الحليب، وغادي نطرب نخلط البيضه مع الحليب تتجانس يولي خليط. تخلط مزيان الحليب مع البيض تيتماسك مع بعضو. دابا غنبقى ندهن الوجه ديال البريوش ديالنا. الفران انا شعلته على درجه الحراره 250 يسخن ليا حتى يسخن مزيان، وندير الصوانيه ديالي ومن بعد نقص عليه نديرهم لتحت. ندهنو حتى الجوانب ديالنا باش يجينا محمر. نتوما غادي تشوفوا معايا كيفاش غيجي. هاد الوصفه اخوتي سهله اقتصاديه، ما فيهاش فيها لا مصاريف ولا المكونات الحمد لله كلها موجوده عندنا في البيت. عندنا الزيت، عندنا السكر، عندنا الطحين، عندنا البيض، عندنا الحمد لله الزبده، عندنا كلشي موجود في البيت. حاجه غادي دابا غندير واحد الحركه هكا ونجي دايره بالفرشيد. نتوما شوفوا كيفاش غادي ندير لها هكا، نبرك ونجي دايره بحال غادي ندير. نكمل هاد الطريقه كامله هكا. كتجي البريوش ديالنا كتجي فيه واحد فاش تيطيب تجينا فيه واحد الزويق، واحد المنظر زويون ان شاء الله. فاش غادي يطيب غادي نشاركو معكم. دابا غزالتينا غادي نديرو في الفران، ما خليتو لا خمر لا والو، غادي نديرو في الفران. نقلب الفران ديالي سخون، غادي نديرو في الفران ومن بعد نخليه يزيد شي شويه، نديرو في الفران ومن بعد ان شاء الله يطيب غادي نرجع معاكم. غزالتي هانتوما ها البريوش ديالي جا محمر وغزال، محمر من اللور ومن الظهر، جا زويون وغزال. كان هذا الفيديو ديال اليوم. الى عجبتكم الوصفه ما تنساوش تشتركوا في القناه ديالي وتابونا وتخليوا لي لايك زوين. ومع السلامه ان شاء الله، الفيديو قادم ان شاء الله. مع السلامه.